تعرف شلون تفتح الاب ستور بس عشان تفحص اذا في عندك ابديت لواحده من الابلكيشنز اللي عندك، بس عشان تحس انه انت اخذت اي ابديت بحياتك؟ خليني اخرفك كيف انا وصلت لهي المرحله وكيف العالم اللي احنا عايشين فيه اليوم صار مبني انه يوصلنا لهي المحلات. انا نصر عنبوسي، الكتريكال اند الكترونكس انجينير، وهاي قصتي لما محيت السوشيال ميديا لمده 30 يوم. القرار اجى من رقم واحد يبدو بسيط ولكنه مدمر على المدى البعيد. كل سمارت فون اليوم في امكانيه تتبع الوقت اللي بتقضيه بكل ابلكيشن، وانا بنصحك تفوت تشوف. بقصة الارقام بكت خياليه، لما بكيت افكر انه كلهن كم دقيقه اللي بقضيهن على السوشيال ميديا. شاء القدر علمني انه ابو شرك انت قاعد بتضيع بسنين شبابك اللي يا ليته يعود يوما. عندي على الانستغرام بضيع 25 ساعه اسبوعيا. يا جماعه عشان اوضحكم صوره احسن، 25 ساعه في الاسبوع على الانستغرام لحاله هي 54 يوم في السنه. واذا بتحسبها على سنين عمرك بيطلع لي انا نصر في حياتي راح اقعد على الانستغرام 6 سنين من حياتي. ليش مش طبيعي؟ الاسبوع الاول مش سهل، ومش للاسباب اللي انتم بتفكروا فيها. كلنا بنعرف عن الملل الذي لا يطاق والشعور الوهمي هذا في العزله، بس الصعوبه الحقيقيه تكمن في الفراغ اللي احنا بنحس فيه. الملل والشعور بالعزله هي نتاج وتحصيل حاصل للفراغ اللي هو بشكل العائق الكبير. الملل اللي بتحس فيه بهاي المرحله هو لانك تعودت تملي وقتك بالسوشيال ميديا. فلما انت مش باني برنامج لك خارج السوشيال ميديا او متعود انها هي بتاخذ كل وقت الفراغ عندك، لما انت بتنسحب منها بتصير تلاحظ الفراغ الموجود وبتشوف حياتك انها ممله فجاه. والعزله بتيجي من انك انت تعودت تعرف عن اصحابك من شو بينزلوا. بالاسبوع الاول الكونكشن شوي مع اصحابك غريب، لانه احنا بنفكر انه اذا انا بنزل ستوري او بوست واصحابي شافوها كأنه احنا حكينا مع بعض والكونكشن ضل مستمر. شايفين كيف عالمنا صار؟ الفكرة بانك لازم تعمل اي اشي هي مش طبيعي إلنا كبني ادمين. احنا صرنا نشوف الملل كمرض لازم نعالجه باسرع طريقة ممكنة. وللاسف احنا بهيك حالة بنلجأ للحل السهل. هو مش انك تنجز، مش انك تعمل الاشي اللي بدك اياه، مش انك تمارس هواية معينة، انك صرت انك تفوت على الانستغرام وعلى التيك توك. اسهل لك. اذا بتفكر فيها العقل البشري بوصل اقصى مراحل الابداع لما يبقى فاضي، فانك تيجي تشغله باي اشي بس عشان تشغله بدون هدف، هون انت بتضيع البرودكتيفيتي تبعتك. والشعور بالعزله اللي انت بتتحايده بانك تستعمل السوشيال ميديا هو مجرد تحايل على المشكله ومش حل حقيقي. تشوف ستوري لصاحبك سحس بيعطيكش اكتفاء ذاتي من صحبتكم زي الشيء انك طالع معه، يعني تعملي لك صحتك سوسن مش راح يحسسك احسن من انك تلكي فيها على قهوه الصبح. بس احنا كلبنا حياتنا كلها هيك، اللي مجرد انك تنسحب من حياه السوشيال ميديا صار اشي مش عادي. كل هاي انا بسميها مشاعر وهميه، لانه بصراحه انت حياتك برضه بكتهاش قبل السوشيال ميديا. حياتك دائما بكى فيها اوقات فراغ بس انت بكيتش تنتبه. فوقت الفراغ اكيد اجى مش بعد ما انت انسحبت من السوشيال ميديا، فبالتالي بدك تعمل اشي يعبي وقتك ويعطيك اكتفاء ذاتي. وتذكر انه انت بكيتش تعرف عن جد هالقد معلومات عن اصحابك قبل لا تلتقي فيهم او تحكي معاهم، فالاشي مش طبيعي إلك. كل هالبلاتفورمز اليوم شغاله على الجوريثمز المبنيه على الفيو تايم تبع المستخدم، وهذا الاشي بيخلق تسعيري للوقت عند هاي الشركات صاحبه هاي البلاتفورمز. وهسه نيجي لانتاجيتك وتركيزك. البرودكتيفيتي تبعتك بتيجي من انك انت تكرس الوقت لشو انت بدك تعمل. ومهم جدا نفهم انه وقتك هو مش بس مهم إلك، هو مهم لهاي البلاتفورمز تبعت السوشيال ميديا. يعني لشركة ميتا كل دقيقة انت عندهم على البلاتفورم هي دقيقة بيقدروا يحطوا لك فيها دعاية، وهي استراتيجية الربح تبعتهم. فانا حرفيا هاي الشركات عن جد قاعدة بتستركب وقتك وقاعدة بتبيع فيه تربح منه. وبعد ما تمحى السوشيال ميديا راح تكتشف انه في معك ملان وقت زياده. في الحاله تبعتي بكى يوم كامل زياده. فعشان الزهق ما يرجعنيش لنفس الرابط هول تبعت السوشيال ميديا، قررت اني اعمل برنامج او مجرد تو دو ليست. فكرته كانت انك انت ما تحطش حالك بموقف اللي انت بتدور على شيء تملي وقتك فيه، لانه انت راح تختار الشيء الاسهل اغلب الوقت واللي هي السوشيال ميديا. تعرف شو؟ برضه ما فيش عندك شو تعمل انك تقعد لحالك تعملش ولا اشي وتزهق، هو برضه اشي منيح. بقول لك all of humanity's problems stem from the man's inability to sit in a room quietly and alone. مش انا اللي قلتها، بليز باسكال. التركيز بهاي الفترة كلياتنا بنعرف انه متدمر، الاتنشن سبان تبع البشرية بنزول، خلص كلياتنا تعودنا على هاي الحياة السريعة. وصراحة انا بشوف شيء كثير حلو في انه احنا نرجع نعيش حياتنا بنمط حياة بطيء شوي شوي. انا انتبهت على حالي اني لما بدي اتعلم اشي صرت افتح اليوتيوب واحضر فيديو ملم او اقرا مقال على الانترنت، مش بس احضر شورت وريل واكتفي. ايش؟ از كلايمت تشينج ديزل؟ انت بتعرف انه حقيقي؟ وهالشيء بيعطيك معرفة اعمق مش بس سطحية على الموضوع اللي كنت تبحث فيه، والاهم عن كل هذا انه بيعطيك تكون فكرة او تبني راي
مش بس انك تيجي تستقبل هاي المعلومات وتروح الفيديو اللي بعده. فبعد ما انسحبت من الحياة السريعة اللي فرضتها علينا السوشيال ميديا ودخولا بالاسبوع الثاني للثالث، انتبهت على حالي اني انا بعطي حالي وقت افتشر على نفس المشكلة بدون ما الجا للحل السريع اللي بس يطلع لي الجواب. معلم، انت تقعد شو حالك كثير؟ وبلقاءاتي مع الناس تلفوني مش على الطاولة أساسا، وإذا على الطاولة فهو مش مصدر إزعاج. لما كبل بكت شغلته إنه يقطع حديثك أو حديث غيرك ويشل حبل أفكارك. أنا محيت الإنستغرام وبنصحك تعمل نفس الإشي. بلش بالتدريج، شوف أول بلاتفورم باخذ كثير من وقتك، جرب امحاه. مش قاعد بقول لك ترجعش السوشيال ميديا، انا عن نفسي راح ارجع الابلكيشنز، بس قاعد بقول لك جرب امحاه فتره وشوف نظرتك راح تتغير لهين. ما تضلش تسهل الكونتنت بشكل غير واعي، قدر وقتك بالضبط زي ما الشركات صاحبة هاي البلاتفورمز تقدره، لانه اليوم هاي هي البزنس تبعتهم، هم ببيعوا وقتك. خليك متبع واكسب وقتك في اشي عن جد بتحبه. اذا عجبك الفيديو سلخنا فولو لايك اي شيء عشان تضلك متبع معنا في الفيديوهات الجاي، وشاركنا في الكومنتات اي بلاتفورم بتشوف حالك بتقضي عليه كثير وقت. سلامات.